أشرقت الشمس في المزرعة، واستيقظت صديقتنا ليلى. بعد عدة تمارين رياضية انطلقت ليلى لتطعم الخراف. ليلى تحب الخراف كثيرا وتطمئن على غراسها التي زرعتها. تتأكد من أن جذور الغراس مغمورة بالتراب. ليلى تحب الشجر وتزرعها بكثرة، فالشجر يزودنا بالأكسجين اللازم للتنفس، يوفر لنا الظل في أيام الحر، وأيضا يطعمنا الثمار، وهي بيت للعديد من الكائنات الحية. ما أجمل الشجر! الشجر من أصدقاء ليلى. كل شجرة أطلقت عليها اسم تحبه، والخراف كذلك، لكل خروف اسم مفضل لها. ليلى تحب الطبيعة وتحب الريف وتحب العيش في الريف. الريف هادئ جميل. وأنتم أين تعيشون؟ في الريف أم المدينة؟ ماذا تعلمنا؟ نحن لا نستطيع العيش دون الطبيعة. إذا غابت الأشجار من أين نأكل؟ وإذا غاب التراب أين نزرع لنأكل؟ الطبيعة جزء مهم جدا وضروري لاستمرار حياتنا على الأرض. حتى الحيوانات تحب الطبيعة وهي تساهم بالزراعة. تخيل، فالطيور تزرع، وسأقول لك كيف في الحلقة القادمة. والفراشات تساهم في عملية الإزهار، وأيضا سأخبركم كيف في حلقة قادمة. وأنت إذا كان من الممكن أن تزرع شجرة أو بذرة، خطط مع والدك للذهاب وزرع شجرة أو بذرة في موعد الزراعة، وسمي الغرس اسما تحبه. وإذا لا يوجد مكان لتزرع به، اعتني بنباتات الزينة في منزلك وسمهم أسماء تحبها. وأخيرا قبل النوم، لا تنسى زراعة بذور أمنياتك في خيالك. فقط أغمض عينيك وأمسك حفنة أمنياتك، وهي بذورك السحرية، وكل أمنية مثلها بلطف. سأزرعك الآن في أرض السماء السحرية، وكل يوم سأحدثك بأنني أنتظرك وأسعى لتحقيقك هنا على الأرض. فأنا أعمل بجهد لتحقيق الأمنية، وكل ليلة قبل النوم أعدك بأن أغمض عيوني وأراك في خيالي تكبرين. أحبك كثيرا وأحبك كثيرا يا رب السماء، وأستودعك أمنيتي. Take a deep breath. Follow me, Wamda.